بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أنا بلال أحمد، والنهاردة هنكمل مع بعض خطة ال 52 يوم ألماني، والنهاردة هناخد اليوم ال 22 لينا في خطة ال 52 يوم ألماني. النهاردة القاعدة اللي عندي هنتكلم على قاعدة الأكوزيتيف في اللغة الألمانية أو قاعدة المفعول به، وزي ما اتفقنا قبل كده إن أنت مالكش دعوة باسم القاعدة، افهم القاعدة بتتكلم عن إيه وبنطبقها إزاي. لازم يكون عندي شرطين في الجملة، لازم يكون عندي شرطين في الجملة. لو الشرطين دول توفروا في الجملة فكده بطبق على الجملة دي قاعدة الأكوزاتيف. هقولها لك دلوقتي بالتفصيل الممل. ايه هي الشروط اللي لازم تكون موجودة عندي اصلا عشان اقول ان الجملة دي في حالة الأكوزاتيف او ينفع ان انا اطبق عليها قاعدة الأكوزاتيف؟ رقم واحد، لازم تكون عندي جملة فعلية. لازم جملة فعلية، لازم جملة فعلية. يعني ايه جملة فعلية؟ يعني في عندي فاعل وفعل ومفعول به، فاعل فعل مفعول به. لازم الثلاثه دول يكونوا موجودين في الجمله. لو واحد منهم ناقص كده انا ماليش دعوه بالجمله دي جمله عاديه جدا بتعامل معاها عادي جدا. وزي ما قلت لك هنا ان لازم الثلاثه يكونوا موجودين في الجمله. تمام. ايه الشرط الثاني اللي عندي؟ هروح اشوف الاداه بتاعه المفعول به. هروح اشوف الاداه بتاعه المفعول به. لو الاداه دي هتتغير لدين، وبناء عليه لو اين هنغيرها لاينن، وبناء عليه لو كاين في النفي هنغيرها لمين؟ لكاينن. يبقى انا كده عندي شرطين. الشرط الاولاني ان انا يكون عندي فاعل مفعول به. الشرط الثاني يكون المفعول به الاداه بتاعته ديا. يعني لو المفعول به الاداه بتاعته داس او دي مالكش دعوه بالجمله دي جمله عاديه جدا ملناش علاقه بيها. طيب تمام. بعد كده تعالى ناخد مثال على الموضوع ده عشان نفهمه اكتر. انا عندي دلوقتي كلمه زي كلمه ديا لابتوب. ديا لابتوب، اللابتوب الاداه بتاعته ديا. طب تمام. انا لو عايز اقول لك دلوقتي انا بشتري لابتوب لونه احمر، هقول لك ich kaufe den roten Laptop. طب لو عايز اقول لك انا عندي لابتوب لونه احمر هقول لك ich habe den roten لابتوب. تمام كده. طيب انا عندي دلوقتي الشرطين اتحققوا. الشرط الاولاني ان انا عندي جمله فعليه ich kaufe او ich habe، يبقى انا كده عندي فاعل وفعل. نيجي للمفعول به. المفعول به مين؟ لابتوب، والاداه بتاعه لابتوب هي مين؟ الديا. وبناء عليه هنا رحنا غيرنا الاداه من ديا لدين. طيب تعال هنا ناخد جمله في حاله ايه؟ النكره. انا برضو بقول لك ايه؟ ich habe einen Laptop. ich habe einen Laptop. انا عندي لابتوب. طيب تمام. المفروض ان احنا هنحط اين، المفروض ان دي بتاخد اين، ولكن احنا اتفقنا ايه؟ ان احنا لو اتحقق عندي الشرطين دول، الشرطين ان هو يكون عندي جمله فعليه والشرط الثاني يكون عندي المفعول به الاداه بتاعته دي، فاحنا هنعمل ايه؟ نحول الديا لدين، والاين لاينن، والكاين هنحولها لمين؟ نحولها لكاينن. طيب تمام. نيجي في حاله النفي. ich kaufe أو ich habe keinen Laptop. ich kaufe أو ich habe keinen Laptop. أنا ما عنديش لابتوب أو أنا ما بشتريش لابتوب. فهنا المفروض نحط كاين، ولكن احنا قلنا ايه؟ قلنا ان المفعول به الأداة بتاعته دي، وبناء عليه الكاين هتتحول ايه؟ تتحول لكاين. أتمنى يكون الموضوع واضح. طيب دلوقتي لو الأداة بتاعت المفعول به مثلا das أو دي، لا دي جملة عادية مالكش أي علاقة بيها. أنا هنا بقول لك ich kaufe das Rotsbuch. انا بشتري كتاب لونه احمر، او ich habe das Rotsbuch. انا عندي كتاب لونه احمر. مالكش دعوه بالجمله، جمله عاديه خالص مش هيحصل فيها اي تغيير. هنا برضو ich kaufe ein Buch او ich habe ein Buch. انا عندي كتاب، برضو هنا مش هيحصل اي تغيير في الجمله. هنا ich kaufe وده ich habe kein Buch. انا ما عنديش كتاب او انا ما بشتريش كتاب، برضو مفيش اي تغيير في الجمله. ليه؟ عشان الشرط الاولاني، الشرط الثاني اللي هو ان الارتكل تكون ديا، الارتكل بتاعه المفعول به تكون ديا، ما تحققش هنا في الجمل دي، وبناء عليه دي جمل عاديه مالكش اي علاقه بيها. طيب لو الجمله بقى ما فيهاش فاعل او مفعول به، يعني في واحد من الثلاثه دول مش موجود، ما بعملش برضو اي تغيير في الجمله. طيب انا هنا بقول لك das Buch ist neu. das Buch ist neu. بقول لك الكتاب ده جديد. خلاص. هنا اصلا مفيش ولا شرط اتحقق، ولا شرط من الشرطين اللي احنا قلنا عليهم فوق اتحقق. هنا der Laptop ist neu. der Laptop ist neu. اللابتوب ده جديد، برضو نفس الكلام. هنا في شرط اتحقق اللي هو ان اللابتوب الاداه بتاعته دي، ولكن الشرط الثاني ان دي مش جمله فعليه، دي جمله اسميه عاديه. نفس الكلام هنا das ist ein Buch. das ist ein Buch.
دي جملة اسمية عادية. هنا das ist ein Laptop برضو نفس الكلام، مفيش أي تغيير لأن دي مش جملة فعلية. هنا برضو das ist kein Buch، ده مش كتاب، مش جملة فعلية. ولا برضو الشرط التاني بتاع الأداة. لكن هنا ماشي لابتوب الأداة بتاعته دي، ولكن دي مش جملة فعلية، وبناء عليه الجمل دي ما بيحصلش فيها أي تغيير. النقطة التانية عندي اللي هي ضمائر الملكية في الأكوزاتيف، ضمائر الملكية في حالة الأكوزاتيف. طيب احنا الأول كنا بنيجي نقول مثلا mein Vater كنا بنقول meine Mutter، كنا بنقول dein Vater deine Mutter، كنا بنقول ihr Vater ihre Mutter. طيب تمام. لو انا دلوقتي عندي الجمله دي جمله فعليه عاديه جدا زي ich sehe meinen Vater، انا شايف بابايا، دي جمله فعليه اهو، جمله فعليه عاديه جدا خلاص. والمفعول به برضو الاداه بتاعته دي، يعني فاتا الارتكل بتاعته دي خلاص كده. طيب احنا اتفقنا ان انت لو في عندك جمله فعليه والشرط التاني ان انت المفعول به الاداه بتاعته دي، لازم تروح تغير لي الاداه بتاعه المفعول به. طب هنا مفيش اداه، مش موجود اداه هنا، بس موجود ايه؟ موجود ضمير ملكيه، اللي هو مين؟ اللي هو ماينن، موجود ضمير ملكيه اللي هو ماينن، فاللي هو ماين خلاص. فهنا لازم تروح تغير لي مين؟ روح تغير لي ماين ده، تحط في اخره ان خلاص كده. طيب تعالى ناخد مثال تاني. انا هنا بقول لك ich sehe deinen Vater، انا شايف باباك خلاص كده. الشرط الاولاني انا عندي فاعل وفعل ومفعول به، الثلاثه هم موجودين في الجمله، والمفعول به فاتا الاداه بتاعته دي خلاص. ولكن هنا مفيش اداه، وفي ايه؟ في ضمير ملكيه. فايه اللي هيحصل هنا؟ داين هتتحول لمين؟ هنحط اخرها ان تبقى داينن. نفس الكلام هنا ich sehe ihren Vater خلاص. نفس الكلام. المفروض هنا ان انا عندي فاعل مفعول به، مفعول به، والمفعول به قبله ضمير ملكيه. فكل اللي احنا هنعمله هنضيف ان هنا، عشان ايه؟ المفروض ان هنا في اداه بس مفيش اداه في ضمير ملكيه، فاحنا هنا ايه؟ هنغير ضمير الملكيه، هنضيف لي ان. بقيت طبعا ضمائر الملكيه هناخدها قدام ان شاء الله. طيب دلوقتي انا بقول لك ايه؟ das ist mein Vater، das ist mein Vater. ليه هنا ما قلناش meinen؟ ليه هنا ما قلناش meinen مع العلم ان Vater الارتكل بتاعته دي؟ عشان دي مش جمله فعليه. طب هنا dein Garten ist schön، حديقتك جميله، هنا برضو نفس الكلام، هنا مفيش فاعل وفعل ومفعول به. طب هنا ich sehe meinen Vater، لا هنا في فاعل ومفعول به، والمفعول به الاداه بتاعته دي. هنا ich mag deinen Garten، هنا ايه اللي حصل؟ في عندك فاعل مفعول به، والمفعول به الاداه بتاعته دي خلاص كده. يبقى لازم هنا اروح اغير مين؟ لازم اروح اغير ضمير الملكيه الموجود. طيب الجزء الثاني من المحاضره ازاي ان انت تعمل محادثات في مكان عملك، ازاي تعمل محادثات في مكان عملك خلاص كده. طيب بص يا شباب، انت لما تيجي تستقبل مكالمة تليفون، فلازم حضرتك تتكلم بطريقة رسمية. فاحنا مثلا لو الصبح هنقول جوتن مورجن، هنقول جوتن تاج، هنقول جوتن ابند، جوتن مورجن، جوتن تاج، جوتن ابند خلاص كده. وبعد كده هتقول هيست بلال احمد. كلمه هيست بلال احمد دي معناها معاك بلال احمد خلاص. طيب الحاجه الثانيه الوداع، هتقول تشوس. طبعا دي طريقه للوداع بس بطريقه غير رسميه. لو انت هتتكلم في التليفون هتقول او فيدا هيرن، دي لو انت هتتكلم في التليفون بطريقه رسميه. طب لو عايز تقول مع السلامة ولكن مش في التليفون، هنقول او فيدا زين. طيب تعال نعيد تاني. لو انت عايز تقول مع السلامة، لو انت في الشارع عادي او بطريقة غير رسمية هنقول تشوس. برضو لو انت في الشارع بطريقة رسمية هنقول او فيدا زين، لكن لو هتتكلم في التليفون ما ينفعش نقول او فيدا زين، هنقول او فيدا هيرن. طيب لو انا دلوقتي عايز اقول لك هو انت عندك هقول لك hast du، ممكن اقول لك ايه haben sie، ممكن اقول لك hast du، وممكن اقول لك ايه haben sie. طيب انا دلوقتي عايز اقول لك انت عندك مكتب، عندك لابتوب، عندك تليفون، فهقول لك ايه hast du
ein Büro انت عندك مكتب. hast du einen Laptop hast du ein Telefon. ليه هنا في الحته دي كده قلنا einen Laptop؟ ليه قلنا einen Laptop هنا؟ عشان هنا انت عندك فاعل وفعل هما hast du، وعندك المفعول به ايه؟ المفعول به الارتكل بتاعته der، وبناء عليه ein المفروض نحطها هنا في النكره، حطيناها ايه؟ ضفنا ليها ان. هنا انت هتقول لي يا ich habe ein Büro، ايوه انا عندي مكتب. يا ich habe einen Laptop، ايوه انا عندي لابتوب. ممكن تقول لي nein ich habe kein وده keinen وده keine، على حسب ايه الارتكل اللي عندك. لو الارتكل بتاعتك das هتقول kein، لو الارتكل بتاعتك دي هتقول keine. وهنا بقى الموضوع بتاعنا بتاع النهارده هنقول keinen لو الارتكل بتاعتك der. طيب في سؤال كمان، لو انا عايز اقول لك wie viele Drucker hast du او haben sie؟ wie viele Drucker hast du او haben sie؟ wie viele Drucker hast du oder haben sie؟ انت عندك كم طبعة؟ فهنا انت هتقول لي ich habe einen Drucker، ich habe einen Drucker او zwei او drei ايا كان. المهم هنا لما جينا قلنا einen، ليه قلنا einen؟ عشان انت عندك هنا فاعل وفعل ومفعول به، والمفعول به الأداة بتاعته der، المفعول به الأداة بتاعته der، وبناء عليه حطينا هنا مين؟ einen. طيب und du وانت، وممكن اقول und sie وحضرتك. هنا ich habe keinen Drucker، انا ما عنديش طبعا ich habe keinen Drucker. نفس الكلام هنا، ليه قلنا keinen؟ عشان الدروكا الارتكل بتاعتها der. ich drucke im Büro، ich drucke im Büro، انا بطبع فين؟ في المكتب. طيب ممكن اقول لك انت عندك ايه في المكتب؟ هقول لك was hast du im Büro، was hast du im Büro، انت عندك ايه في المكتب؟ فانت هتقول لي، ممكن تقول لي ich habe einen Laptop ein Telefon eine Maus einen Computer وهكذا. اخر حاجه طبعا عندنا في المحاضره هو تدريب ايه؟ القراءه والاستماع. وزي ما اتفقنا ان تدريب القراءه والاستماع هو اهم جزء في الكورس كاملا. تعالوا بقى ايه نسمعه مع بعض. Brenner IT Consulting, guten Tag. Hier ist Christian Schmidt. Hallo, Herr Schmidt. Hier ist Anne Feser. Ah, hallo, Frau Feser. Ich habe eine Frage, Herr Schmidt. Wo ist denn der Schlüssel? Der Schlüssel? Ja, der Schrankschlüssel. Ich brauche Stifte und das Briefpapier. Ach, bitte, Frau Feser. Fragen Sie doch Frau Esebeck. Sie hat doch den Schlüssel. Ja, Frau Esebeck ist aber heute in Frankfurt. Und Sie haben den Schlüssel doch auch. Ach ja, richtig. Moment bitte, Frau Feser. Brenner IT Consulting, guten Tag. Hier ist Christian Schmidt. Was? IT Consulting? Das ist doch dein Privathandy, oder? Eva. Wo bist du, Schatz? Was machst du? Jetzt nicht, Eva. Ich habe keine Zeit. Christian? Wo bist du denn? Tschüss, Eva. Christian! Rechnungen? Formulare? Ach, Mann. Brenner? Hallo, Chef? Hier ist Christian Schmidt. Ah, Schmidt. Ich suche und suche hier. Sagen Sie mal, wo sind denn die Rechnungen und die Formulare? Die Rechnungen? Tja, Moment. Die sind... Ach was, vergessen Sie es, Herr Brenner. Ich komme. Bis gleich. Auf Wiederhören. Mann, sowas. Das gibt's doch nicht. طب يا شباب دلوقتي بقى انا عايزك تسمع الريكورد ده مره تاني وتحاول تملى لي ايه الفراغات الموجوده هنا. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ده. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.